السلام عليكم إخواني أخواتي. اليوم إن شاء الله أقدم لكم وصفة طبيعية لعلاج السعال والزكام ونزلات البرد. أولا، إذا كانت أول زيارة لكم للقناة، المرجو الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. بسم الله. بما أن فصل الشتاء على الأبواب، أردت مشاركتكم هذه الوصفة الطبيعية لعلاج السعال والزكام ونزلات البرد بكل أنواعها. للأمانة هذه الوصفة هذه لصديق العائلة دكتور جراح في فرنسا هو الذي نصحني بها، جزاه الله خيرا. وفعلا من أول مرة استعملتها لم أشتري أي دواء لنزلات البرد. نبدأ على بركة الله في التعرف على المكون الأساسي. فكي كتشوفوا هنا عندنا المكون الأساسي هو مسحوق الزنجبيل. فللزنجبيل عدة فوائد، ومن أهم الفوائد بالنسبة لعلاج نزلات البرد كيتعتبر هو مضاد طبيعي كيساعد في مكافحة المرض والبكتيريا اللي كتسبب لنا البرد والأعراض ديالو، كما أنه كيساعد في تحفيز العرق وبالتالي تقليل من درجة الحرارة الجسم. وكيحتوي الزنجبيل على خصائص مطهرة ومضادات الالتهابات والذي كيساعدنا في تدعيم صحة الجهاز المناعي ومنع البرد وأعراضه. وكيعمل أيضا على مثابة تثبيت للسعال، لأنه من مضادات الهستامين اللي كيقوم بتخفيف البرد والأعراض ديالو. وعندنا المكون الثاني هو العسل. من الأحسن يكون عسل حر طبيعي، فهو جد ممتاز للجسم. وعندنا الحليب. عندنا هنا الحليب لهاد الوصفة. فان شاء الله غادي نبداو في طريقة الاستعمال. هنا بالنسبة للحليب خصكم ديجا غادي تقبطوا الحليب وغادي تقوموا بالغليان ديالو حتى يغلى مزيان، وبعد ذلك غادي توضعوه في كأس كي دايره انا هنا. فغادي ناخدو ان شاء الله معلقه صغيره من مسحوق الزنجبيل، ومن الاحسن انا كنصحكم بالمسحوق ماشي هذاك الطازج، حيت المسحوق كيحتوي على عده كيكون اكثر عنده قوه من الزنجبيل اللي كيكون طاري. فهنا غادي نحط ملعقه صغيره من مسحوق الزنجبيل وعادي نخلطو مزيان، وعادي نضيف ليلو ملعقه عسل صغيره. فالعسل حتى هو ممتاز. وايضا لما كانش العسل يعني ما كاينش ماشي مشكل، اهم حاجه هو الزنجبيل والحليب. ولما كنتوش كيعجبكم الحليب يمكن لكم تعوضوه بالماء بهذه الطريقه هذا. فغادي نقوموا بوضع اناء ولا صحن فوق هاد الكاس حتى يدفى لنا الحليب. فين غادي يدفى الحليب طريقه الاستعمال ديالو، فغادي تمشيو للسرير ديالكم، فمباشره غادي تشربوا هاد الحليب عندما كيرجع دافئ، غادي تشربوه ونيشان غادي تنعسوا تغطاو مزيان. ومن الاحسن ديروا قبعه فوق الراس ديالكم. صدقوني فهو رائع رائع رائع. وهاد الوصفه غادي تاخدوها في الليل، بالخصوص في الليل. وفي الاخر كنتمنى تكونوا استفدتوا من الوصفه ديال اليوم وتجربوها وتخليو لنا ان شاء الله كومونتيرات اللي جربتوها، وكنتمنى الشفاء للجميع. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات قادمه. يلا بسلام عليكم.